ووتين زايدة لغاي ليكون كالطور عبد تغرسيبن من الموقنين ورطك ما ربي لقوم سرا ورغرتك ما ربي لقوم سرا بوجيا وقاو ورغرت بليسونو للموقنين ورغرت بليسو تجي ربي لقوم سرا قبلك طور عبد نبي إبراهيم صلى الله عليه وسلم روبان روتا کرتے وجین لگوم سگا کتہوڑا بجچ وليكون أي نبي إبراهيم كتهورا بجتش يبريسانو عليه السلام يا هيا جماعة الحمد لله إن كان نيتي اندفع أي ما الجت فلما جن عليه يا كننا والروب النوتا والجن قوم سراء كتورا بجتشا بليزونو قرسيبني ما الجت فلما ورد بكما ربي قوم سراء كتورا بجتشا نتيزا قرسيبني موجيا هيه فلما جن عليه قم زر دكني سجى الليل كان ينان نبي إبراهيم رتو قم دكني سجى قم تلم جيابو قم نما نبي إبراهيم رت تلم جي أي قم دكني سجى قبل يسونو يا الليل يتون دكتي الكني موجي رأى كوكبا يا كان ينان دكتي الكني موجي يا رايتون نبي إبراهيم نيارك موجي كوكبا إبراهيم قرتي نيارك كوكبا جيتون بكال شبك ورك موجي يا أنا يناني قابلي سونو زهرا جانيني قابلي سونو ربما بيخ غاي قنتي جايلال زهرا جانيني أكسيمي هنا لان زهرا سلطا وانتا سنيمي ايغا قدتي هلكن دكري سمما ملتها قال النبي إبراهيم يموجي هذا ربي يجو لقابلي سونو خنو غنات ربي خي فكاتي خنو غنات ربي خي وكات وارث قبرت سنيمتي خنو غنات ربي خي وكات جي فلما أفلا قال نجياونو غرت هذا يبونو هذا ربي يجورا ورجيش غرت قداتو قبلي سونو قماركي أي قال نجي هذا ربي يجو غنات ربي خي وكات جي فلما فريت حكم ديم سين ورجيت سوني قال بكلت سن قبل سون حكم ديم سين جي بكلت سن حكم ديم سين قال دوبن يموجي لا أحب حكم ديم چلو جي سين اي يرو بريسا انا بك مرجي نتي سين أي أتوي أمور جد من أما خنا لال تامي قالوا بولتيرة إنسانية توما يوم يا كرمت بك أورجي سمار ريدا سونيا كرب بكال سمار ريدا هنا كل بوسن جاني وانا ددارك ما كأور جم سمي ثنا كذي ورينا لا بجرو خدي وفوجي مثال مانو كلامات أنا في تاني تسمي تولبات أكاد سونيز مار ري ونوكا كنا تويا كنا وكاده بنيني ديرت وقا ورجينا كنا بات غنيني غبابت رومني جيرا رومن جيرو ومكنا دانلا قال أياترينا نقابلي سونو أما برقا مرامانا قابلي سونو مرامانا ورسين الله أي إنسان كنت فالموراث مليني ربي يما ربي شكيتي متي أي قد تبلي قد تدب سي صدا ولي مرمان قاي قابلي سونو أي قال يا كرينا نقابلي سونو أي آذر وتاريخ آذر بتاريخ أي أبا نبي إبراهيم سن مقال لما قبا آذر القرآن كيسا بكم كنت كيسا تمو تاريخ يعني أي كرينا نقابلي سونو
قال يكون جموجي لا أحب الآفلين. هيا كرنا وقيل كشف الله له عن ذلك حتى رأى إلى العرش وإلى سل الأرضين وقيل رأى يتورى من ملكوت السماوات والأرض ما كشف الله في هذه الآية النوري أريناه وهو حكاية حال قبل ماضية وقد كان آذر وقومه يعبدون الأصنام والكواكب والشمس والقمر فأراد أن ينبههم على الخطأ وليكون من الموقنين. هيا مع الجت لا أحب الآفلين. لا يحب يأتونني وأن جعلت جبل قال نبي إبراهيم نجي لا يحب يأتونني وأن جعلت الآفلين. أني لكي قد بليزون لكي أني أي ورين سين جعلت جبل لكي قد بليزون أني وأن جعلت الآفلين ورنا براديبي نما براهنو سين وأن جعلت كان يناني ورنا مديسي نما براديبي سين ورنا مديسي نما براديبي سين وأني وأن فلوجي أيواتي كتي كودان قد شركي غيسا دچا سورة ديما غايا بليسونو آيات ترنان فإن الذي يغلب لا يكون إلها النسيم لأن الإله بر إلها رب تقتي يقوم السماوات والأرض رب سمي بدك خلابه جرو أي سلايو إنما برادة مسلانو رتو جيدي أي أن لا أحب الآفلين جاكا بصوت صوتا إنما شركي غيسا غنى كني يمينون فلما رأى يتورا يقوم يجعل عليه أركجي القمر نبي إبراهيم يقوم يجعل عليه أركي القمر يتون أما زيونو موجي بازغا كأننا خبهين جلقب موجي قال خبهين جلقب موجي بليسون يخاو أيبا حالتين قال باتين قال هنو لهم إنسانين جموجي هذا ربي خنات ربي في جغاب بليسو خنات ربي في فكات يبو كون قداد خنات ربي في جموجي فلما أفل تكشر رقاب ويادا أي خنات تناتنا ربي في جغاب بليسو نو خنات تكو اگر قداد آمي كوكبرنا أي كوكبر ورجيچ چار راما خنمار قداد آية ما جت فلما أفل آية ده تفسير فلا ما جانين آية أدوي مطالعة طبعا كثرت قالت نجموجي فلما أفل تونيني أجل سنين خيسي أما أولسيني جانكا سنين أولسيني جانكا فلما أفل يتوهن يقمد من سينجي قال فلما يتوهن يقمد من سينجي قال يتوهن جمو إن لم يهدني على ربي نجينا قال نبي إبراهيم جموجي لئن لم يهدني لو لم يهدني يشتون صو ربي كيانا قجل توباتجي لأكونن لئن لم يهدني ربي لو لم يهدني ربي وصو ربي في جغرتي نقجل توباتجي أكونن سلاني تامتيجي من القوم الضالين اور مجلة الرائن تامتي اور مجلة الرائن تامتي جبل إيزانا اور مجلة الرائن تامتي جي أكونن سلاني تامتي جبل إيزانا سلاني تامتي سلاني تامتي سلاني تامتي يخاو سلاني تامتي جي من القوم الضالين يشتون اور مجلة الرائن جبل إيزانا سجدرائن تامتي جي جبل إيزانا أياتنا نقبل إيزانو جنايا إلى من هو لا إلى من هو الإله الحق لا أكونن من الضالين الذين لا يهتدون الحق ما يخنقت إلا حقا ويظلمون أنفسهم لا فلبوا ثاني بميد عن الراتهم متي ويحرمونها
حظها من الخير آية ما جت فلما رأيت نقمار كجي الشمس نبي إبراهيم نقمار كي هو أخي سجر قبل سنة نبي الله إبراهيم الديوة قاد ميرا مستقر الجرا قرت بلي فلما رأيت قرت بلي سنة كان ينا نبي إبراهيم نقمار كموجي الشمس يتون أدو نقمار كجي بازغة جتون باتوا على تاتي جبلي سنة باتوا على تاتنجي قال وقرت بازغة جتونا بين جل قبضو تهوسيدا بين قرت جل قبضو تهوسيدا يقمار كجي قال دوبن جموجي هذا ربي غنو خنات ربي خججي هذا أكبر أياكلناني خنات قرت بلي ربي خجموجي يا هيه هذا أكبر يتون خنات الرقدادا خنات ربي خيجي خنات الرقدادا خنات ربي خيجمو جبلين خنات ورته الرقدادا خنات ورته بلي ربي خيجر رقرته فكاتا جي أيه فلما أفلت يتون قمدمتي سنتجي كرينا فلما أفلت يتون سنتون قمدمتي سنتموجيا أدونتني قمدمتي سنتي قال يتون جموجي يا قوم يتون يا لمي توجي إني بريء جتون أني كل الله وادجي مما تشركون قبل أنا قلت تيجاج بركة إني براء جتورا إني بريء جتون أنا تيجا كل وادا أنا تيجا كل وادا جي مما تشركون وانس ربي قد شرعي تنتنرى وانس ربي قد شرعي تنتنرى قلت أنا كل وادا موجيا أيه إني وجهت وكرناني إني وجهت يشورا أنت يا كل شيء وجهي يشون عباداتي يموجي الذي ما تشركون بالله يتقبل شنون إني وجهت يشون أنت يا كل شيء وجهي يشون عباداتي يموجي الذي ربي فطر السماوات فطر السماوات يشورا ربي هو يجبل سمي تربا والأرض والأرض ذكي تربا هو حنيفا جتون كرامة إسلام النادا تقبل شنو كان ينا قردين إسلامات تقتون جل تعالى تنجي وما أنا قردين إسلامات جل تعالى تنجي وما أنا يكتون عن الموت يا وأنت نجي من المشركين والرب توامبرو قبر الله والرب توامبرو شر زرا وأنت نموجيا warra bileesona rabbitti waan biroo qixxee surraa ani waan taane moojayyaa yookaan akkaneettaan inni wajjaatu ani garagalche inni wajjaatu jechuun ani tiyyaa garagalche jee wajjii jechuudha zaata tiyya jettaan ayyataa duraa amma saarii lama zaata tiyya zaata tiyya ani garagalche mooje bileesona midna talaaqil jizi wayraadatul kulli yaaniini من إطلاق الجزء وإرادة الكل قبل يسونه وحاجه آية للذي ربي فطر السماوات زمين تربني بيدكي تربنو مزني ونقول غرقلت غازن وجه وجهيا وهذا من إطلاق الجزء وإرادة الكل نرى تتريتشو أيا كرنا نقاب وجه فولق ورا دبتون فولق دبتون من إطلاق الجزء إطلاق قبل دبتني وإرادة الكل يعني هندر رافولا بيتشا كرقل شور رابك سبيتشا رافولا موتي قام مهنداتي دبتشا في قلبي قام بوتولا سنيت الرافد ما أيتو أيا كرنا نقاب ليسون أني بنجتورا قرامنتي إسلاماتي كتيلا حالان تنجل قصد رامنتي إسلام النارات كتيلا حالان تنجي
وما أنا يتون ما أنت نجي من المشركين ورب التامل وشبيت الهواتا آية منون وحاجه يكتننا لقبل يسونو يكتننا لقبل يسونو وما إذا يكتننا لقبل يسونو لقاسفنو يكتننا لقبل يسونو هذا ربي في المواضع الثلاثة بوتصلت هذا ربي محتمل قبل لأنه كان يظن ذلك كان خياده كما روي عن ابن عباس وغيره ومحتمل لأنه جازم بعدم ربوبيته بعدم ربوبية غير الله ومراد هذا ربي يشكرني في زعمكم الباطل أي جت ثاني ياد ثاني خوقتا أي أمواتك كم أي منا قبل باطلا أو أنه حذف قبل أداة الاستفهام الإنكاري راقتين والقرآن قبل يبين بطلانا أي أجر تبليسون بطلان الأول وساعة الثاني أما بطلان الأول فلله تعالى نفى كون الشرك الماضي يكونان إبراهيم بقوله وما كان من المشركين في عدة آيات قبل ونفي كون الماضي يستغرق قبل جميع الزمن الماضي فثبت أنه لم يتقدم عليه شرك يوما جيتورا وأما كون جازما مؤقتا بعدم ربوبية غير الله وقد دل عليه ترتيب قوله تعالى فلما جن عليه الليل رأى كوكبا أي قرتب ليسونو أن أما خرجوا فيني مناظر عليه فدل على أنه قال ذلك ممكنا مناظر الله مناظر على مرمى على أي كريناني ومحاجا لهم إسان فلم منافجة كما دل عليه قوله تعالى وحاجه قومه غنات لنبتل شاج ديمنون غايا وحاجه يتورا كريناني نمبودن وحاجه يتورا كريناني قتبريسون نبي إبراهيم اتني فلمن قومه نبي إبراهيم اتني مبودن أموجيا قومه يتول لمن سايستني مبودن وربساجي قال دوب نبي إبراهيم ليمو أتحاجوني يتول سيسن يا جرخينيا يا لميتي يا سيسن قتاني نمقدني يو سيسن نمقدني نخاو سيسن نتفلمتني في الله سيسن نتفلمتني نخاو نتمقدني في الله تكتم ربي خيستي وقد هداني يكون على ربي كي نكتل چنجي ولا أخاف على ربي كي يغرتين نكتل چنموجيا ولا أخاف يا توحيدي قرر رب تكتم سورة موجيا أي ولا أخاف يكون دبارا غرتي أني غرتي بلي بروان صداتو جي ما تشركون بروان صداتو ما تشركون به وانس ربك التيسي تنخنجي إلا أن يشاء وجوبا ما تابتا ما أي غرتب أولياء تشركون به تونس ربك التيسي تنخنجي إلا أن يشاء ربي يشورا يا ربي انقرتين نتفل ملي كالينان يا ربي انقرتين نتفل وهين تكفى مليجي ربي شانجت واتكنت قبل أرقم سيسو واتكنت أرقم سيسو موجيا وسع ربي كان يدنا وسع ربي اشتورا ربي انك يغرت بلتجي كل شيء وهم دافوا واتفافو علما أياك المن جابكم ساتين جي أفلا تتذكرون اشتور سيسن قرتب ليشونو كان يناني أبلا تتذكرون سيسن قرتي خنان غرفمتني جبلي سكفمها سيسن خنان غرفمتني غرفما رجينجي سيسن خنان غرفمتني غرفما ما ربين قلبي لترقاي سندي جبلي سنو أيما الجت وكيف أخاف يكتبنا لقبلي سنو
إن علمه محيط إذا لما ربي وأولياء كيسا نمو إسبرة إسنو إسنو أعجاز باسون دندو إسنو بيخو بكل شيء قبله وإذا شاء إنذار شر أي قرتر هنو قرته أي أكر نبي كان وقال ربي وانا تركب سبري أنا تركب أي ربي في يدي بيخاس إسن مو خيسا إسن برة إسن الله إسان جانسين أكون دندو ربي النبي أكر نبي ولا ما قد تيمي خرما كنا تنجلس آية مال جتة وكيف أخافوا وكيف أخاف سمعت متن صداد ما أشركتم سسلا كمتن صداد سسلا كمتن صداد ما أشركتم بالله ما أشركتم يشكو وانس رب شر يسيب تنسنجي ولا تخافوا وانس رب شر يسيب تنموجي ولا تخافون كرينان سنوخن صداتنجي أنكم كرينان سنوخن صداتنا موجيا أشركتم بالله أنكم أشركتم بالله رب شر يسيسوا موجي ما لم ينزل به يجورا والربي نبوسنجي عليكم به يجو ما لم ينزل والربي نبوس به سسنقبروا داف عليكم أيات كريناني قبروا ساتيف أي سسنقبروا ساتيف أموجي عليكم يجون سنفت موجي سلطانا يجون هجاتك اللي يخاو مسرجاتك كل جي هجاتك اللي مسرجاتك كل دليلتك كل موجيا أيه فأي الفريقين تطلمان الرامي غمي تجي كان فأي الفريقين يجورا قرتب ليسونو مالجت كان نقابل سونو قرته كرينان ميتو تلمان الراخم توحق يتون الردقان جر چالا بالأمن يا نغا تورات تجي كنتم تعلمون تعالا كرينان نقابل سونو كرينان بالأمن يتون نغا كتورتي نغا كتورتي تخاو جها نغا تورات موجي يا نغا تجبل سو جها نغا كتوراتي إن كنتم تعلمون يا خوابي تنتا جبل يسونو يا خوارسني أي قد ملوفي خوارسني مل يبدا كبي تنتا جبل يسونو يا كرنا نقابل يسونو فاجل الفريقين وكاجي فريق المؤمنين أي كرنا بالله يسور القوي القادر الكافرين بالسنم العاجز ورقابل يسونو تابته أي وهم قامت ما في دون دي ورا قبروا في ورا ربي قبروا خمت قال خبوا النجاة أبو تتقبيك أبو خمر كانت أبو يروج ما هاي فرقة المتوحدة قبيك هاي مال جت والذين آمنوا يترون قبل يسونو ورين مننجي ولم يلبسوا أياكنناني خلاك يغاو غم خنجي إيمانهم يترون إيمان ساني تموجي بظلم يترون شركي رتموجي أولئك ورما كسيسا لهم الأمن إساني امتحانا هم يترون نقين موجي وهم نقين مهتدون دنيا تبي آخرانا جبل يسونو كان يناني بظلم يترون بشرك إيمانهم يترون أمنتي ساني تخلاكن بظلم شركي رتولا يكورم كسيس جي لهم ساني امتحانا نقيني أي نقيني سانو مقفا امتحانا في الدنيا والآخرة دنيا بآخرة غيشت جي وهم مهتدون إدارة يتغنى وعن بيب لأن التوحيد مصدر الأمن في الدنيا والآخرة قبل يسونا لأن التوحيد أو لأن الدخول التوحيد أي توحيد سين مصدر للأمن في الدنيا والآخرة صغار أي كبير وصغار رجال ونساء يكتول قبل يسونا namni tokko wani qabeenyaanii miti wani tasgabbii harkatuun mootummaa harkatuunii miti qabeenya harkatuudhaanii miti fayyaa qabaatuudhaanii miti hayyummaa qabaatuudhaanii miti lammii qabaatuudhaanii miti tokkichummaa rabbii beekuudhaatu tasgabbummaa isaaf kennaa jechuudha maal jette وتلك حجتنا وهم مهتدون حالك تلو تاني جبل يسونو تنينا خراك تلو دا غرتي هنو تلو حالة تانين
راغ جيلو حالتان جي هاي وتلك السورة الحجة التي قبل حج بها إبراهيم قومه كان ينان رقا يخا مسرجا يخا حجان إبراهيم ورمساتين قبل إذن أموهن أي كان ينان رقان حجان دليل مسرجان أي قلت نبي إبراهيم قبل إذن ورمساتين موه سنجي أي حجتنا يتهمون فلما تجد مسرجاتين يسي يسين قلت بالمقدي تين مسرجاتين فلما تين رقا آتينا تنتسيقا نجي إبراهيم يكتو نبي إبراهيم يغني خني نجي على قوم لم سارة موت نرفو يكتون تلفو نجي يا درجات نرفو نجي يكترنا يخاو جيا صدر كاداتين من نشاء يكون أبا في الموجة إن ربك كان نقابل نما في نقفل فوني نما ربي الله فورقاي نما في نقفل أي أكترنا نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم جبك ذلك تقابل إسايا إن ربك ربي غياني محمد أوجي حكيم عليم جتودا ربي كيوبيسا بخادا كاتا غتي تواغغ سني بخجه وهو حكيم ربي غيوغي ساغت بليسون جچ ساخيست في اقوال جچ وساخيست اوغيسا عليم جچم بخادات يكتواغتاتو زمات بخجه بليسون ايه ووهبنا له يتون تساب خنين إسحاق أيام ترتب نبي إبراهيم بن خنين إسحاق يتون إسحاق بيجي ويعقوب بن خنين في نافلة المحالة الله أيام كنا نقام وهبنا لداود جي ربين وهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة جي بكتاري نافلة جلال ربين قبل سونا سورة أنبياء خيزتي نافلة تنجي ربين قبل سونا هيه كلنا هدينا وصانيتي هدينا يكون تنقدل تنموجه ونوحا هدينا ووهبنا له إسحاق ويعقوب النافلة جبل سونا قبل حالتين أي أكلنا أكيد قبل شنو كسنت قاعدة الميلماتيس إنه مخرج جابته هاي مال جت ونوحا جت نبي نوح إذن غني نفجه هدينا كسيدا ونوحا جتنا كل جت ومسانيته هدينا كل منهما يتما ثم كتب لي يعقوب بيسي ساقذاتيته هدينا يتون تنقدل تنموجه ونوحا هدينا خراغت بليس الرخيني يتوقع على الدنيا في آخرة ملك الرخيني ونوحا جتون بنوح هدينا نقدل تنجي من قبل نبي إبراهيم درت جبليسونو نبي إبراهيم درت جبليسونو ومن ذريتي هتونا كناني المانغتين بنوح الراي موجه داود ومن ذريتي هتونا المان إبراهيم الراتهادا المان نبي إبراهيم الراتهادا سلام مرة ستي أي سلا أقرب المذكور الديبي أبيه جميلي لكن قبل زون السياق ماتي تو نبي إبراهيم يدي بنيته ومن ذريتي سلام من نوح مغنى الديبلا أي نبي نوح مدي هو غنى داود نبي داود في وسليمان في وأيوب كناني غتبل نبي داود في نبي سليمان نبي أيوب في ويوسف نبي يوسف في وموسى نبي موسى في وهارون في وكذلك كميساني كجلو خنود أنقر تقلقنت موجه نجز المحسنين أكما جرغنهم داو كجلو إساني خنود أنقر تقلقني بتجي نجز المحسنين نقاور توجه ترندافو قل تقلقني إسان قفامتي جبلي زونو جزاء من جنس العمل قبل زونو
وهم دلقني نقرتي قلت قلصمني هاي وزكريا زكرياني سلمان من ابن إبراهيم الراهج ويحيى خريناني زكرياني القتي المان من ابن إبراهيم الراهج بليزنون وولدت الدمين ديب سودان تيسا وزكريا نبي زكرياني سلمان بن نوح الراهج ويحيى وعيسى عيسى والياس كل من الصالحين. كل جتكم كل جتون تطمان جرخنا تمو كل منهم جتونا تطمان غرت جرون خنون درات تمو من الصالحين. ورمير جمر راي جبلي سون ورمير جمر راي أجيسان دينو غرت أنبياء الراي وخاو غرت ورمير جمر راي جبلي سون أي وإسماعيل أي إلياس جد كذا ترجع أي أدل ترجع بيجي أي وإسماعيل إيه قاسينا إلياس إدريس أي إدريس هو إدريس وليس بشهيم أين إدريس كان قبل نوح والياس من ذرية نوح كما تدل عليه هذه الآيات آية وكنيني والربيوت بني إسرائيل بني إسرائيل أما نجامي الدين مثلا أي ما جت ودوا قدم الله تعالى جوه وإسماعيل وإسماعيل التورا نبي إسماعيل سلمان نبي إبراهيم الرايد واليسع يسعيس ويونس نبي يونس في ولوطا نبي الله لوط زمو وكل جتونا توم جرين دبن خناتو فضلنا نتنجال تمنجي على العالمين خلقي زمن ثاني سن الرجب بليزون خلقي زمن ثاني سن الرموجيا ومن آبائهم قري أبوتي ثاني تنو سني الراس تيسكتين شال تمنجي قري قد بليزون أبوتي ثاني الراس تيس أيين شال تمنمو وذرياتهم يتونا قري قد ما ثاني الراس تيسكتين شال تمنجي وإخوانهم يتون تهنا قد بلقري المان سأنو بلي ثاني الراس تيس واجتبيناهم ناني أبلي جنساني راتي قبل سونو نشال تمني وجتبيناهم يتونا نتيسان قرت بلي سونو إسان قرت إيمانا نقودا إساني مرني نتيساني مرني جي وهديناهم إيمانا نساني مرني إيمانا إسان نقودا نساني مرني وهديناهم يتونا أما نتيساني قدل چنجي إلى صراط مستقيم إلى صراط مستقيم مگر خراك چلو رات جبلي سونو ذلك تونا اگر جبلي سونو كان يناني دين جرخون قرت بلي سونو رسات قرت بقتل فمني قرت توجتا تران سنجي كان يناني دين جرخون قرت رسات ونو قتل فمني أيه قتل فمني تقرت وجتا دا تران سنجي كان يناني هدى الله قتل ربي تيخاو ذلك أيه قتل أكتغا إسان قابل إساني خنوسن ذلك قتل أكتي إساني خنوسني هدى الله قتل ربي تجي يهدي به أيه يون أكتر تكتل چوتني تاغايني وفقاي دي منون يهدي به أتونا قرت بليسونو يهدي به أتونا قتل سنين نقتلچا من يشاء ربي نقتلچا قتل سنين ربي نقتلچا من يشاء أيدي سنين ربي قرت بنقتلچا ربي قتل سنين نقتلچا من يشاء ربنا مغفرنا ومغفر قتلچا جي قبوتا سارامو جي ولو أشركوا ولو أشركوا جرين كن أنبياء على جنين سنديهنو
ولو أشركوا وصويسان ربي شريسني فردا قد دريت وموجه دريت ربي وطاسم قرتب ليسونو تو ربي شريسني وضو نشريسي سني جي ربنا لهبت عنهم فردا قد دريت من لهبت عنهم جتشو سلا إسانسون درا قرتب دراهوني بدجي ما كانوا إسانسون دراهوني بدمو لهبت عنهم جبلي سلا إسان درا بدا هاي ما الجت ما كانوا عنهم ما كانوا يتلون ما كانوا يعملون وجين إسان درا تتاتو خطوهم فوجت على ترنتان أي والنسان دلقان سن سلا إسان درا بدا جبلي سوغاري إسان دران تلقاني دلقان سني سلا إسان قرت درا بدا موجيا أولئك أنا أنا نقاكم قابلي سنو لحبتا قد بليشونو ولو أشركوا جا ستيز غاي وكبرات اللي ربين قبرو ترملال أي ملكة أنا دبتيتي ومن يقل منهم إني إله من دوني فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين أكرج لنا أولئك ترم سنموجي الذين آتيناهم يوم يرتب ليسونو بني الراس كنا سني الذين ورينا آتيناهم الكتاب كتاب إساني بخنين جي والحكمة فامي كتاب أنغرت فامني سورن تيساني بخنين جي والنبوة والنبوة يكتون نبي مانا أنغرتين ورن تيساني بخنين جي فإن يكفروا فإن يكفر يكتون يو كورن جي بها أي بها يكتون قابل سونو كان يناني وانسدين خنت جي هؤلاء وانسدين أمد بني خننا jadi sadin kami ay kitab abi hukmana min nabiyyum mana gaya aula yatun jariam biota hunje قد وكلنا بها qad wakkalna yatun tuluga gone je tuluga garte bere so khurfaisini tuluga gone tuluga khurfaisini je biha yatun duga naga bere sono kana anani garte biha ay biha haulai ay mali بها يسيسني نقرت نبي ما سنتي ومن يتون أرمجي ليسوا يتون قرت بليسوا خنطين جي بها يتون وانسدين سنتي جي لكافرين كبروا خنطين أبرو قرتي خنطين تلقا قبيسين جو خالدو قاتقون يبليسون آيا أولئك تونا أرمي قرتي دبني دورسين جرين أنبيوتا خن قرتي دبني سنجي الذين هدى الله يتونا إسان قرتي ورخرا قرتي اللودا ربين إسان قبسي زموجي وبهداهم نان إسان ورخرا قرتي اللودا ربين قرتي إسان قبلي قبچيسي جگاب بلایا وبهداهم جتوں گتلو سانی سنتیان محمد اوجے اے اکرنان یان محمد گتلو سانی سنتی کدے ہدمی تھی جل دیمی ولا أسألكم يتون جلا سلكوان وايسن كرد موجي عليه يتون يالا تبليغ الرسالة وان ربي نبي سيسنتي موهن الرتجي أجلا دموس جي ويتونا دموس نبي وان تانجي إلا ذكرى للعالمين لا يتون قبل وما هو إلوا قرآن خوان تاني قرآن نينغرت يعني سنتين خوان تاني لا ذكرى قرص ملي وانتاني للعالمين خلقي تفاو قبل سنمني نمني وانا مرة يقتاو لدر أي تسانفو تلال نمني تساني ورساني بي وميني رزقي زغاي ملي وان براتي ملين أكبتو بير أي وان أكبو تيدر وما سنجي مسنجا ملي تربي تنا نتي مسنجو نمني مجيب مسير رابسا وليو خاطر شوالسي كنون شيطانا أي سماو نقو أي سنيبو نمرة درومو برباچسا أي كننا نقابل إيزونا نقدته أي قطته نمرة قابل درومو أمو يوني بيغان يوني وانا كناتين دلقات أجيتها كناتو ما نسار لا كمتو أما نران درومو يتك آريا يورا درومو تكراتو وريسو ديب أي أمو ريو أولاينا غرر واقع كرازون أي كاري مرة درومو جاني تما منو منا في رئيسني وانا ددها جاني كراتي إيسي منغانا أي هالكن كنا سو حساب لين جنا سلا ورنا करते दरसों तो बारह जुआ खाना वो हिसाब बोलता योरो सिला नमनी करवानी से करो सन ऐसे ही था मेरा ऐसा नहीं वो हंगा
ilmi fuul taatutti waan biraatiin hin shaakaluu dhabu. Waan biraatiin hin shaakalte booda sheenaan si dhaga'e. Dhugaa shariikaa keetirraa deebitee qaraata. Ilmaan qaraan immoo kun barbaanne yeroo ammoo nama tattaafi godhe bichaate. Deeminuun. الله سبحانه وتعالى أعلم. أفضل.